السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دروك غادي نحضر معكم التحلية. التحلية هذه غادي نستحق فيها البيمو، وغادي نستحق فيها شيكولا تاع كاكاو زوج مغارف، نسحق فيها كاس تاع مايزينا، نسحق فيها زوج علب تاع flan، نسحق فيها 2 لتر تاع حليب. دروك درت الحليب يعني بارد في بارد، ما نديرش فوق الفرنو، ومن بعدها نضيف عليهم زوج علب تاع flan، نضيف عليهم الكاس تاع المايزينا، ما نديروش كاع، يعني ندير عبرو نقلع قد مغرف نحيها من داك الكاس. ومن بعدها نضيف عليهم الشيكولا تاع الكاكاو، نضيف زوج مغارف تاع شيكولا تاع كاكاو نضيفها عليهم، يعني هي هذاك ال flan هو الحلو، ما نزيدش ما نديرش معاه السكر، ونبدا نحرك فيه فوق الفرن هو ناقص حتى يعقد لي هذا الصبع تاعي، كنت دايرته يعني كنت قاطبته نحرك بيديا. من بعدها نبدا نحرك حتى تختر لي هذيك الكريمة، حتى تختر لي يعني تتقال. مين تتقال لي ديك الكريمة نروح نحكم البسكويت تاعي وندير عليه زوج كيسان تاع حليب. يعني دروك الكريمة هذه مازال ما خثرتليش، يعني مين نضيفها من ودروك جبت زوج كيسان تاع حليب وشمخت بهم كاع هذاك البسكويت. يعني البسكويت اللي ما تحبش البسكويت يعني تعوضها بكيكه الجينواز. دروك كاع نشمخها بزوج كيسان تاع حليب، الجينواز حتى هي فانيك تشمخيها بالحليب. ومن بعدها نجيب علبة تاع شيكولا ونقطعها قطع صغار ونرميها على هذيك الكريمة اللي كنت طيبتها. شوفي كسرتها، نكسرها قطع صغار. ومن بعدها الكريمة راهي عقدت لي خترت، دوك نضيفها فوق هذاك البسكويت. ومن بعدها نديرها، كاين اللي تبغي تخليها ليلة كاملة وتخليها ليلة كاملة وهي تبرد، ولا تبغيها نهار كامل تبرد لك هذه التحلية. يعني هذه التحلية تنباع تاع المقاهي. وبعدها زينتها بالكراميل ونصفها شوكولا تاع كاكاو. نقول لكم بلي سيوها ولا سيتوها تاكلوها بالصحة. نقول لكم بلي سلام.